هاي جايز، فيديو النهارده هيكون عن تجهيز شنطة السفر. بس قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك سبسكرايب كومنت وشير وشارات. يلا نبدأ. ففكرة الفيديو بكل بساطة زي ما انتوا شفتوا وشايفين وسمعتوا ان انا هجهز معاكم الشنطة. طيب انت اللي بتجهزيها دلوقتي عشان بكرة مسافرة ومش عايزه ازنق نفسي. انا اصحابي لسه هيجهزوها بالليل، بس انا مش عايزه ازنق نفسي زي المره اللي فاتت رحت وانا ناسيه حاجات كتيره قوي، فانا مش عايزه انسى حاجه. ده اولا. ثانيا بقى، انا ليه لابسه المايك؟ اظن ان ده سؤال مهم بس مش مهم، بمعنى مهم جدا ليا عشان العيله كلها قاعده بره والحلل بتخبط في بعض بره، فانا طبعا مش هينفع اسمعكم مشاكلنا العائليه، فجبت لكم المايك ده. صوته حلو، ده صوته حلو عن اللي فات، فانا اتقبل الوضع. ده اولا. ثانيا، محتاجه اجهز شنطتي تبقى على سنجة 10 وكل حاجتي تدخل في الشنطه دي. ليه اشمعنى في الشنطه دي؟ عشان انا رايحه 3 ايام، مش كتير بس هما 3 ايام، مش رايحه صد رد حتى، هما 3 ايام. فلو الشنطه دي ما كفتش انا مضطره اشيل حاجات. ده اولا. ثانيا، انا مستحيل اخد شنطه اكبر من دي، انا مستعده اخد شنطه على ظهري ولا اخد شنطه اكبر من دي. فيلا بينا نجهز. اول حاجه وهو جزء الهدوم. انجي، انت عارفه انت واخده كام اوتفيت؟ انا عارفه كام اوتفيت. طب انت واخده كام اوتفيت؟ نصهم. فانت ماشيه يا انجي على اساس ايه؟ انا في الفيديو اللي فات كتبت كل الحاجات اللي انا محتاجاها وكملت عليها لحد امبارح انا فضلت مكمله مليت الصفحه جنبين كده، فمفيش حاجه اتنست خالص. اتمنى فعلا ما يبقاش في حاجه اتنست او انا نسيت. فيعني محتاجه انجز، محتاجه اخلص عشان زي ما قلت. فاول حاجه محتاجه اشرح لكم الشنطه بتاعتي. اول ما تفتحوا كده في هنا جيب اصغر من خلقي، هو صغير جدا مش بيشيل اي حاجه. وعندنا ده الجزء بتاع الشنطه نفسه اللي هي بتدخل جوه الهدوم يعني او ايا كان الحاجه. صغير بالنسبه لي. انا هوريكم انا واخده قد ايه وانتوا تحكموا انا واخده كتير ولا قليل. فاول حاجه نبدا باللي انا كاتباه في الاول، الدريسز. انت واخده كام دريس في اليوم؟ انا قررت البس دريستين، يعني دريس اليوم الاول دريس اليوم الثاني، واحنا جايين يوم الثالث اخر النهار، فما اعتقدش ان انا ممكن البس دريس الصبح، مش ناقصه خبل. هو دريسين. انت واخده كام دريس؟ تعالوا اوريكم انا واخده كام دريس. اول دريس، ويا جماعه بجد انا ما لبستهوش حرفيا غير وانا صورت بيه تيك توك او صورت بيه فيديو واحد هنا بس. انا ما لبستهمش تاني او ما لبستهوش تاني، فانا محتاجه البسه. يا جماعه في الاول كان كبير قوي، يعني كان مثلا طول رجلي كلها، دلوقتي هو على الركبه، فهو يعني مش فاهمه هيقصر فين تاني. المهم ده شكل الدريس، انا مطبقاهم فيعني هبهدل. ده شكل الدريس، هو مفتوح من فوق بس طبعا اكيد هتلبس توب يعني. وده طوله هو قصير، انا كنت قصيره زمان يعني، ده تقريبا جايبينه من 2 3. المهم يعني المفروض كان هيتلبس خلال 3 سنين او 2 بعدها، بس انا ما لبستوش خالص. ومارينا لما لبسته قالت لا شكله وحش عليا وقعدت تتريق عليه كده. في المهم يعني ما لبستوش وانا ما لبستوش وبعدها ما نسيناه. فاول حاجه انا هحطه دايره، انا هحط كل حاجتي دايره. ليه؟ عشان يعني المساحه. تاني دريس، وده دريس بيزك جدا حرفيا يا جماعه، بيزك موت. ساده ما فيهوش اي حاجه وقصير عند الركبه برده. دريس اللي حرفيا لونه ابيض، اللي تقريبا بلبسه كل مره كل مؤتمر. هو بجد يا جماعه حلو، يعني هو مقاسه حلو عليا وشكله حلو عليا، فانا اكيد مش هسيبه. يعني مش فاهمه فين المشكله ان انا البسه اكتر من مره. اول حاجه يعني الجزء من فوق معمول استك كده، والخيوط دي بتتربط على حسب الطول. وهنا الدريس طويل، هو لحد اخر رجلي تمام. وكده طبقات. اخر دريس اللي بجد انا قلت لكم المره اللي فاتت ان انا هلبسه لكم وشكله هيبقى حلو ومش عارفه ايه وبتاع، انا مش قادره البس، مش قادره اقوم. لو عرفت احط لكم صوره بالاي اي هحطها لكم، لو ما عرفتش احط صوره خلاص انا مش قادره اغير. المهم هشرح لكم فكره الدريس بشكل عام. اول حاجه هو مفتوح من على الرقبه تمام، والجزء ده كده اهو. هنا في شريطه من قدام وفي شريطه من ورا بيتربطوا يعني بيمسكوا على الوسط وزيهم الناحيه الثانيه، وهو مفتوح. يعني الزراير دي اصلا بتتفك وممكن تتلبس فهمتوا صح؟ اكيد فهمتوا. اكبر حاجه
وبعدها اكبر حاجه واللي بجد هتاكل مساحه الشنطه اكل، وهو البورنوس. البورنوس ده حجمه كبير، انا حاولت احطه في الشنطه بالطول بالعرض دايره مش عارفه مكعب، مش راضي يجي، فانا هعمله اي حاجه احطه برده في الشنطه. المهم يعني بورنوس عادي. انا بحاول ازنق، مش عارفه بجد ازنق، يعني انا مش عارفه اروح فين تاني. ايه ده؟ هاخد المايو بتاعي لان في بسين، وكمان بيجي معاه السكيرت دي. السكيرت دي اصلا ضغطت عليا وضاقت عليا وعملت كل حاجه، بس باخدها، هي بيبقى شكلها حلو على على المايو وبتبقى حلوه وانا بتصور، لكن كسكيرت لا، هي مش مفيده بربع جنيه ولا حتى بعد المايو ولا اي حاجه، هي مش مفيده، هي تحسوها كده زياده عدد. بعد كده يا جماعه البنطلونات. البنطلونات انا واخده بنطلونات كتيره قوي. اول بنطلون، البنطلون اللي طلع عينه معايا في الدروس وفي كل حته، ده بنطلون عادي جدا، بجد عادي جدا، بشوفه عادي جدا، ملهوش اي تلاته لازمه، بس هو تخين قوي بياخد مساحه في الشنطه. تاني وتالت ورابع بنطلون هما نفس القماشه، او مش نفس القماشه يعني نفس الستايل. اول حاجه وهو البنطلون الكتان دوت، وفي الجيبين اللي قدام. وتاني بنطلون وهو برده كتان بس مش بيشف، مش عارفه اشمعنى، ومفهوش جيوب برده. وتالت بنطلون ده بنطلون مارتينا بقى، اسود بس فيه جيوب برده من جوه، يعني هما كلهم واسعين، كلهم قماشتهم خفيفه جدا، كلهم قماش، يعني مش عارفه ايه ممكن يبقى مناسب اكتر من كده للصيف. وواخده بنطلون ستريتش او ايا كان اللي هو بيبقى كده ده، تمام، عشان يعني لو في فقره العاب، انا واثقه ان في فقره العاب، انا بزنق كل حاجه بزنقها. ندخل على اللي بعد كده. دي البيجامه، انا مش هفكها عشان انا حطيتها كده بالعافيه، بجد انا مستحيل افكها، فيعني اتمنى تتقبلوا. هي اختي دي بس اللون البيج، والبنطلون بتاعها شارلستون، اظن ان انتوا شفتوها قبل كده في الفيديوهات، فدي هنحطها برده. وتاني بيجامه برده شفتوها. ليه انا واخده البيجامه دي مع ان هي باينه ان هي خروج، مش باينه ان هي بيجامه قوي، لان دي انا واصحابي او انا والشله، لان انا والشله بتاعتي هنعمل بيجامه بارتي. اللي مش فاهم فكره البيجامه برده ان احنا هنبقى بالبيجامات كلنا، وماسكات بقى، ونسمع افلام، نعمل ايا كان اللي هنعمله، فهنتجمع كلنا في اوضه واحده، احنا شلتنا مقسومه على اوضتين، فهنتجمع في الاوضه الكبيره اللي هي مش اوضتي، الحمد لله اوضتي على القد. والتوبس اللي واخداها، اول توب اللي هو التوب ده، اظن ان انتوا شفتوه كتير قوي وهو طالع موضه قوي، بيزك توب النص ده. طيب يا انجي انت واخده 5 بنطلونات على توبين، ما هو ده اللي انا جايه لكم بقى، انا مش عارفه اخد تيشيرتات ايه تليق على البنطلونات، لان مارينا حرفيا يا جماعه كل التيشيرتات بتروح بيها الامتحان، تمام، فهي بتقول لي ما تاخديش منهم عشان امتحاناتي، لان انا رايحه قبل ما هي تخلص امتحانات وراجعه بعد ما هي تخلص امتحانات. وكده خلصنا فقره اللبس الجميله اللذيذه اللي مش محببه لقلبي خالص. ندخل بقى على الشعر. انجي انت واخده حاجه شعرك؟ اكيد لازم اخد حاجه شعري، يعني هو هيبقى ضرر من كل حته، لازم اخد حاجه شعري. اول حاجه الفوطه الميكروفايبر بتاعتي، ودي مستحيل انساها، ودي هنزل بيها البسين او البحر او ايا كان اللي نازلاه. وكمان البونيه استتان بتاعي. يا انجي طب انت هتنامي دلوقتي من غير بونيه؟ هنام من غير بونيه، ما عنديش حل. ندخل بقى على الجزء اللي مش عارفه هيبقى حلو ولا وحش، فيلا بينا. فاول حاجه يا جماعه، اول شنطه هستخدمها وهي الشنطه دي. انجي دي مش شنطه سفر، دي شنطه الوان. ايوه انا عارفه ان دي شنطه الوان، بس دي الحاجه الوحيده اللي هتشيل الحاجات الصغيره بتاعتي، فتعالوا اوريكم انا احط فيها ايه عشان تصدقوا ان هي فعلا هتشيل كل حاجه. اول حاجه انا واخده غسول بتاع بوبانا، هو مش بينشف الوش، هو يا دوب غسول بينظف، فانا واخداه عشان انا مش عايزه حاجه تنشف وشي، لان احنا هنبقى صيف، وبجد يا جماعه انا وشي بيقشر في الصيف، محدش يقول لي ازاي، بجد محدش يقول لي ازاي، انا وشي هنا بيقشر وهنا بيطلع دهون. دي البشره المختلطه بتاعتكم ولا دي بشرتي بشره مختلفه ولا ايه؟ بس يعني ماشي. ده غسول بوبانا الصغير زي ما قلت لكم ان انا واخده جايباه عشان السفر مع تاني، انا قافلاه عشان لو سرب يعني ما فيش حاجه تبوظ. واخده المرطب بتاعي ميلانسينول جل عادي، وكمان واخده مرطب الشفايف بتاعي. هاخد السان بلوك او سان سكرين ده، هل ده ليه لازمه؟ لا. طب انت واخده ليه؟ عشان بيعمل حاجه واحده بس، بيوحد لون بشرتي، ده هحطه بقى وانا نازله في اي وقت. خد فرشه اسناني ومعجون الاسنان. طيب يا انجي انا فاكره ان انت جايبه واحد قد كده اهو، ليه واخده ده؟ ده اصلا مش بتاعي، ده مارينا كانت جايباه، مش عارفه اللي عملت فيه ايه، المهم ان ده جايباه. هل سانسوداين ده حلو؟ هو اسمه سانسوداين؟ هل سانسوداين ده معجون اسنان حلو؟ لا.
بجد بشع، بحسه مش بينظف الاسنان، بس واخداه عشان هو اللي حجمه صغير. واخده مرطب الجسم بتاع كريم جلايسوليد، يعني مفيش اصغر من كده ممكن اخدها. الحاجات بقى للشعر اللي هو الكونديشنر في البامب دي وفي البتاع دي عشان ما يتكبش، يعني الحمد لله ان في حاجه امان. وكمان الشامبو دي انج بتاعت سبراي، هقول لكم صح، بس عشان انا الست دي كده امبارح لما بيبقى فيها سبراي والبكيعه دي والبام دي، فيعني انا ما عرفتش احطهم الثلاثه في نفس البام، فيعني ماشي هنوزعهم عادي هنتصرف الجيش. واخده كمان الزيت بتاع نونو عشان لو ما حبيتش احط جليسوليد عشان هو تقيل ممكن احط دوت ويدي لمعه والدنيا تبقى لذيذه. واخده اول حاجه الماسكارا، ودي مش ماسكارا، لا ده الجل بتاع شعري بستخدمه عادي لحواجبي ورموشي عشان يثبت. وكمان هاخد الكونسيلر والليب جلوس والبلاشر، ليب لاينر او الكحل ده مش عارفه ايه نيته، بس هو بنستخدمه كليب لاينر وككحل. وتنت الوحيد اللي ممكن استخدمه في الحوار ده. وواخده فرشتين، دي الفرشه اللي بنستخدمها للبلاشر عادي، ودي الفرشه اللي هنعمل بيها هنا هنحط مثلا لاشهر حاجه هنحط هنا فازلين وهنعمل بيها بالجليتر عشان يبقى شكلنا كول وكده، بتاعه الرموش دي. وكمان المايسلر ووتر. وكده تبقى اول شنطه خلصت، انا مش مرتباها بربع جنيه، لما رتبتها حرفيا هي فاضيه. وكمان واخده في الشنطه اللي جاي ده كله احتياطي، اول حاجه واخده توك واساتك. هل يا انجي انت تستخدمهم؟ لا هم بيظبطوا في شعري، انا قليل لما بعمل بيهم تسريحات يعني، بس واخداهم عشان لو ممكن اعمل تسريحه وعارفه افكها، ممكن احتمال. وواخده وايبس. وكمان واخده الصاروخ عشان حاطه نيلز طبعا لون جديد جدا عليا وعليكم وكل حاجه. وواخده توكه وبس كده اول شنطه تكون خلصت معايا. ونشوف الشنطه الثانيه بقى. ودي شنطه الطوارئ، اظن ان انتوا عارفينها، فيها خيط فيها ابره فيها كل حاجه ممكن نستخدمها في الطوارئ، يعني اظن دي معروفه جدا لان انا باخدها في شنطه الدروس وشنطه المدرسه. تاني جزء بقى وده اللي مستحيل اي شنطه تستحمله من الشنط اللي انا واخداها دي، تعالوا اوريكم ايه هو. اول حاجه هاخد البودي سبلاش بتاعي، الديودرنت، يعني هنبقى صيف فرحضه وحر وما اخدش ديودرنت ده انا كده ابقى جباره. كمان هاخد اسمه ايه ده، كمان هاخد الليف ان والجل. هل هاخد الليف ان ده بس؟ هو عامه قرب يخلص. وكمان هاخد بتاع سانسلك، فانا واخده الاثنين معايا، فانا مش عارفه هجيب لهم مكان منين. وواخده 3 فرشه التسليك بتاعتي وفرشه الستايلنج بتاعتي، وده المشط اللي هقسم بيه شعري. الكليبستين دول هما مش داخلين في اي حاجه فانا هحطهم كده في الشنطه. الورده والجزء ده بيلم شعري قوي، ده بيلم شعر نص شعري، فيعني واخداهم الاثنين. والجزء ده اسمعوا، دي العلبه واخده فيها الاكسسوارز بتاعه الهدوم وكمان الاكسسوارز بتاعه الاكسسوارز، يعني الاكسسوارز العاديه. اول حاجه واخداها وهي التوك دي، البنستين والتوكه، اظن ان انا شرحت لكم في الفيديو اللي فات انا هستخدمها في ايه، فيعني دول. كمان هاخد الحزام اللي ما لبستهوش، يمكن واحده من صحابي تقول ينفع عليه كذا وتلبسه او تعمل لي ستايلنج والبسه، عشان بجد انا هموت وهلبسه. الحاجات دي ممكن احطها في المايو او في التيشيرت الساده او ايا كان، فانا برضو واخداهم. اول حاجه السلسله دي حلوه قوي يا جماعه بجد، خدتها برضو هديه من الكنيسه، كان في مؤتمر. السلسله دي اللي انا عملتها، كنت ببيعها لما كنت فاتحه البيزنس بتاعي، ودي برضو خدتها هديه من المؤتمر اللي هي ظهر الحياه. السلسله دي اديلها 3 سنين، يعني المؤتمر ده كده اديلها 3 سنين عشان خدتها في مؤتمر تاني اعدادي، ودي اديلها سنه، ما صدوش وبجد بيجيبوا لنا حاجات نظيفه قوي. كمان السلسله دي بتاعت مارتينا، قالت لي خديها ينفع يعني ممكن تنفع على اي حاجه، فكمان هاخدها. السويره دي السويره الوحيده اللي واخداها بجد، شكلها حلو بس انا مش بحب البسها. خواتم، انا واخده خواتم ذهبي وفضي، تمام. في اللي ضايق عليا لسه بقول فيها، وفيه اللي ضيق برضه، يعني هما مش بيدخلوا ليه، في ايه ما تدخل يا حبيبي. هنعتبر ان ده دخل، فدول واخداهم ودول. دلوقتي انا محتاجه احط الحاجات اللي انا وريتها لكم هنا، محتاجين نقفل الشنطه. هو الشبشب كمان هحطه، بس انا مش هحطه في الشنطه، ده هحطه من قدام عشان ده اول حاجه. اول ما هروح هناك هقلع الكوتشي وهلبسه، عشان بجد الكوتشي احنا هنقعد في الطريق تقريبا 2 ل 4 ساعات
على حسب الاتوبيس اللي هنبقى راكبين فيه، لان المؤتمر اللي فات ده ليه ذكريات معايا بجد مش حلوه. وبكده اكون خلصت الشنطه بتاعت السفر. دلوقتي فاضل الشنطه اللي هاخدها على ظهري، هل انا قادره اجهزها دلوقتي؟ لا. كمان عايزه اروح بايس كوفي، فهعمل ايس كوفي الصبح. طيب في سؤال اتكرر وفي سؤال يعني اتقال، ما تصور لنا انجي فلوج. بصوا، اول حاجه صيغه المؤتمر هناك ان احنا ما ينفعش ناخد معانا موبايلات، بيسيبوها لنا عشان نتصور، اللي هو مثلا كل شله، عشان طبعا بيبقى فيه موبايل كده اللي هو الحلو اللي بنتصور بيه، فكل شله فيها موبايل مثلا بيتصوروا بيه. تمام تمام. ده بيتشال منه الخط عشان هو بيبقى مؤتمر بيقولوا لنا في حاجات تفيدنا دلوقتي وللمستقبل وفي حياتنا بشكل عام، وكمان بيبقى في جزء بنقرب فيه من ربنا. هل بيبقى كله تحكمات؟ لا، هم بيسيبوا لنا وقت ان لو هننزل البسين، لو هننزل بحر، وبيسيبوا لنا وقت ان احنا نقعد مع اصحابنا، بيسيبوا لنا وقت زي ما قلت ان انا هعمل موفي نايت انا واصحابي، وكمان هنعمل بيجاما بارتي. فيعني بيسيبوا لنا وقت ان احنا كمان نعمل حاجات تانية. طبعا في الاكل هناك حلو قوي عشان رحت المكان ده قبل كده. وكده اكون حكيت لكم على نظام المؤتمر اللي احنا رايحينه، عشان كده مش هصور لكم فلوج يعني. وبس كده بيكون خلص الفيديو. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك، سبسكرايب، كومنت وشير وشعارات، وباي. وانا اسفه لو الفيديو طول، بس عشان هي فعلا حاجات كتير.